السلام عليكم محبي ومتابعي مسلسل نهضة أورهان، وأهلا بكم إلى فيديو اليوم وتحليل أهم الأحداث والتطورات. شاهدنا حلقة قوية من أقوى حلقات الموسم الجديد لمسلسل نهضة أورهان، والأسئلة الهامة التي نود الإجابة عنها هي: هل يموت السيد عثمان؟ ولماذا دعا علاء الدين لاجتماع المجلس؟ وما الذي سيفعله أورهان تجاه أطماع شاهين شاه؟ وماذا بشأن الطبيب الخائن؟ كيف سيستخدمه أورهان لصالحه؟ هذه الأسئلة وأحداث أخرى سنجيب عنها ونحلها من خلال هذا الفيديو، فتابعونا حتى النهاية. وهيا بنا نبدأ. أولا، وقبل أن نبدأ بالإجابة عن الأسئلة، لدي ملاحظتين على شخصيتين هامتين في المسلسل. الأولى شخصية مالهون، بصراحة رغم أنها على حق في تعاملها وقسوتها مع من حولها، لكننا لاحظنا تغير في التصرفات ما بين الشخصية السابقة والشخصية الجديدة، حيث أن الشخصية الجديدة تبدو شريرة ومنحازة وتمارس نوع من الظلم مع من حولها، وهذا هو رأيي وكل له رأيه. والملاحظة الثانية، شاهدنا ظهور الممثل الذي جسد دور نور الدين زنكي أو السلطان نور الدين زنكي في مسلسل صلاح الدين، يظهر هنا في مسلسل نهضة أورهان بشخصية القائد المقبولي تيمور تاش، وهذا أمر قد أزعج الكثير من متابعي المسلسل وأنا أولهم، خصوصا أن معظم متابعي مسلسل المؤسس عثمان هم نفس المتابعين الذين تابعوا مسلسل صلاح الدين الأيوبي، إذ من الصعب على المشاهد تقبل مشاهدة شخصية السلطان الزاهد والعادل والبطل العظيم نور الدين زنكي يظهر بشخصية قائد مقولي كافر ومجرم. أما بالعودة إلى إعلان الحلقة القادمة والأسئلة التي طرحناها، ولنبدأ بمصير السيد عثمان، حيث رأيناه قد أغمي عليه في نهاية الحلقة السابقة، وبلا شك أن الجميع قد شعر بأنه مات، لكن الحقيقة أنه لن يموت وسيعيش لفترة، لكن على فراش المرض حسب ما هو موثق تاريخيا، حيث قال أن العلة التي أصيب بها السيد عثمان هي علة داء الصرع، والسبب الذي يجعلنا نتيقن أنه لن يموت حاليا هو قول أورهان أنه لا يريد التعجل في قتل الطبيب الخائن، وأنه يريد استخدامه لصالحه، وهذا يعني أنه سيبقيه بجانب أبيه لفترة أخرى، ولكنها لن تكن فترة طويلة وإنما لأيام معدودة. وأما بشأن دعوة علاء الدين لاجتماع المجلس، فحسب اعتقادي أنه عندما يرى والده بغيبوبة سيظن أنها النهاية، ولذلك سيحاول التعجيل بعقد المجلس لاختيار خليفة عثمان على العرش، حرصا منه على منع الانقسام والفوضى، ولكنه سيتفاجأ فيما بعد بنهوض أبيه وسيندم على تصرفه. لكن ما أود قوله هو أني أرى أن المخرج قد يقع بخطأ فادح بشأن موقف علاء الدين من أخي أورهان إذا ما أبقى الخلاف على ما هو عليه بين الشقيقين. فتاريخيا لم يكن علاء الدين طامعا بالعرش والولاية، وكان زاهدا يحب العزلة وظل مساندا لأخي أورهان حتى اعتلى العرش من بعد أبيه. بل والأكثر من ذلك أن أورهان من شدة حبه لأخي علاء الدين وما رآه منه من وفاء وإخلاص تنازل عن حقه في العرش، واقترح على المجلس اعتلاء علاء الدين للعرش، إلا أن علاء الدين رفض هذا الاقتراح ورأى أن أورهان أحق وأجدر بقيادة الدولة منه، وخصوصا تفوقه في الجانب العسكري. وأما بشأن شاهين شاه فإن أورهان لن يعيره أي اهتمام، وسيستمر في تحقيق الإنجازات والانتصارات، تاركا للشعب وللسادة الحكم فيما يرونه الأجدر أو في من يرونه الأجدر بقيادة الجيش ومعركة فتح بورصة، ولا سيما بعد إنقاذه لبوران وتدمير أسلحة البيزنطيين وقطع طرق إمدادهم، وكذلك كشفه لخيانة الطبيب وغير ذلك من الإنجازات التي حققها أورهان. مشهد آخر رأينا في الإعلان وهو المواجهة التي دارت بين أورهان وفلافيوس، فمن الذي سيغلب الثاني؟ بلا شك أن أورهان سيتغلب على فلافيوس، ربما يقتله وربما أيضا يأسره، وهذا قد يزيد من رصيد أورهان. إلى هنا أحبتي أصدقائي أكون قد وصلت معكم إلى نهاية هذا التحليل المتواضع والمختصر. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.